بعد الاستخدام لأكثر من سنتين لجهاز الإكس بوكس سيريس اس، هذا فيديو شامل لمميزات الجهاز، عيوبه وكل شيء بخص هالجهاز بالتفصيل. فبدون كثرة مقدمات وبدون تأخير أعطينا زر اللايك، وإذا مش مشترك بالقناة أكيد اشترك بالقناة وفعل جرس التنبيهات جدا مهم، وشارك هالفيديو مع صاحبك حتى أكيد يستفيد. وبدون أي تأخير وبسم الله خلينا نبلش. وتمام، هالجهاز اطلقته شركة مايكروسوفت مع اخوه الاكبر اللي هو الاكس بوكس سيريس اكس بال 2020 تقريبا، وهالجهاز موجه بشكل عام للاعبين اللي بدهم تجربة جيل جديد بسعر اقتصادي مع تقديم اداء جدا ممتاز على دقة ال 1440 بي او ال 2K، فاشي كويس صراحة. 2K مع 120 فريم بالثانية، حلو. وطبعا هالجهاز كونه جيل جديد فبيجي بدون اقراص وبيجي ديجيتال بالكامل، فاذا بدك تستخدم الكونسول وتحمل العاب فبتقدر فقط عن طريق انك تحمل العاب من خلال متجر مايكروسوفت، وبتقدر تحصل على الالعاب من خلال طريقتين، اما انك تشتري اللعبة بمبلغ معين حسب سعر اللعبة وبتحصل عليها بشكل دائم، او من خلال اشتراك الجيم باس. وطبعا اشتراك الجيم باس بيجي شهري، او يعني بتشتري مثلا حزمة كل 3 اشهر مثلا، وبتحمل الالعاب كلياتها الموجودة على خدمة الجيم باس. طبعا موجود كثير العاب، وكل يوم بنضاف العاب جديدة يعني، ففي مكتبة العاب جدا ضخمة، ولكن بس ينتهي اشتراكك لازم انك تجدد الاشتراك، والا ما بتقدر تدخل على اللعبة الا لحتى تجدد اشتراكك. طيب، وبالنسبة لمحتويات الصندوق للي بحب يعرف ايش بيحتوي، اول ايش عندك ذراع التحكم، وعندك فقط ذراع تحكم واحدة مرفقة مع الجهاز، وكابل ال HDMI وكابل الطاقة، واكيد الجهاز نفسه، صح بطاريات لذراع التحكم. اما بالنسبة لسعر الجهاز فسعره الرسمي كان لما نزل ب $300، وهو السعر اللي انا اشتريته فيه تقريبا، اشتريته ب $310، بينما من بداية 2025 ارتفع سعر الجهاز لل $380، وهذا برجع بسبب ارتفاع الاسعار العالمية. طبعا هذا الحكي بالنسبة لنسخة ال 512 جيجا بايت، بينما نسخة ال 1 تيرا بايت حاليا بسعر ال $430 تقريبا، بينما قبل ارتفاع الأسعار كانت ب $350. طيب خلينا هسه نحكي شوي عن مميزات الجهاز. أولا، سعر ممتاز مقابل أداء قوي. فعلا هالجهاز يعني بيقدم أداء يعني بصراحة ما فيش يعني تجميعة بي سي بتضاهي بنفس السعر. رقم 2، عندك مكتبة جدا ضخمة من ألعاب الإكس بوكس من خلال اشتراك الجيم باس، واللي يعني بتكون مبالغ جدا رمزية مقابل ألعاب جدا كثير أنت بتقدر تستمتع فيها. رقم 3، تحميل القوائم والدخول للألعاب والتنقل فيها جدا سلس وسريع وبسيط جدا، وهذا أكيد برجع لل NVMe M.2 SSD الموجود داخل هالجهاز، واللي بيكون بسرعات جدا كبيرة وممتاز. رقم 4، واجهة المستخدم جدا بسيطة وسهلة وسلسة وما فيهاش أي تعقيدات، فحرفيا أي حدا بيقدر يستخدم الجهاز سواء كبير أو صغير بيقدر يستخدمه بكل سهولة وما راح يواجه أي صعوبة. رقم 5، حرفيا الجهاز جدا صغير يعني وخفيف، فبتقدر إنك تحمله معك بشنطة الظهر حرفيا. طيب هيك تمام، حكينا شوي عن مميزات الجهاز، ننتقل هسه لعيوب الجهاز، وهو الإشي الأهم. وأول عيب بهالجهاز أكيد سعة التخزين. 512 جيجا بايت جدا سعة قليلة، و512 جيجا بايت هي سعة ال NVMe M.2 الموجود بهالجهاز، ومش السعة الفعلية اللي انت بتستخدمها كمستخدم او مستهلك للجهاز، لانه انت كمستخدم متبقي لك فقط تقريبا 364 جيجا بايت بسبب نظام التشغيل الموجود على الجهاز. فالسعة الكلية 512 جيجا بايت، شيل منها سعة النظام فبصفي لك فقط بحدود ال 364 جيجا بايت، وهي مساحة جدا قليلة وما بتكفي اصلا للالعاب الوقت الحالي. يعني يا دوب تقدر تحمل 2-3 ألعاب فقط وبتتفلل السعة، وخاصة انه كل الألعاب الوقت الحالي بينزل عليها تحديثات جدا ضخمة. طيب هل في حل لهالمشكلة؟ وبصراحة في حلين يعني. الحل الأول مكلف، أما الحل الثاني فأقل تكلفة. الحل الأول إنك تشتري external storage اللي أطلقتها شركة مايكروسوفت، ولكن المشكلة إنه سعرها جدا مبالغ فيه. يعني أعتقد قرأت ال 512 جيجا بايت بسعر أعلى من $80 أعتقد، فسعر يعني جدا مبالغ فيه. و512 جيجا بايت أصلا مساحة جدا قليلة، يعني يا دوب تكفيك 5 ألعاب أصلا. أما بالنسبة لنسخة ال1 تيرا بايت فأكيد طبعا أغلى وأغلى، فهذا الحل أنا بصراحة ما برشحوش أبدا، اللي هو بيجي عبارة عن SSD خارجي بركب بهالمدخل، فحل يعني بصراحة مش عملي أبدا. أما بالنسبة للحل الثاني هو اللي برشحه أنا والأقل تكلفة، إنك تشتري هارد ديسك ميكانيكي خارجي أو SSD خارجي وتربطه على الجهاز من خلال منفذ USB، فبتقدر انك تشتري هارد ديسك ميكانيكي بسعة 2 تيرا بايت مثلا، وتحط عليه كمية ممتازة من الالعاب، يعني بيكفيك صراحة، واكيد طبعا التكلفة بتكون عليك اقل. رقم 2، ذراع التحكم. وبذراع التحكم صراحة واجهت عدة مشاكل. رقم 1، انه ذراع التحكم بتاخذ طاقتها عبر البطاريات ومش شحن، فيعني لو كانت شحن صراحة
كانت افضل بمراحل، لانه بطاريات بدك تضطر كل فترة وفترة تغير البطاريات والى اخره، او اما انك راح تضطر انك تستخدم الذراع عبر كابل التايب سي، انك توصل تايب سي مباشرة مع الجهاز وتستخدم الذراع مباشرة يعني وهي موصولة بالسلك. ولكن هذا الخيار يعني مش عملي ببعض الاحيان، فصراحة لو كانت شحن كان افضل بمراحل. طبعا للي بيسأل هل في بطاريات شحن بركبن على هالذراع، نعم موجود، لكن لاحظت انه كثير بيشتكوا من بطاريات الشحن الخارجية بتيجي اللي بتركب على الذراع، انها بتخلص بشكل سريع ومش عملية اصلا، يعني جودتها سيئة. والعيب اللي بعده بذراع التحكم اللي هو الجويستكس لاحظت انهم بعد استخدام لفترة بيعلق، مثلا بتكون حاط شمال بس ترجع للسنتر بظل حاط شمال مثلا او بروح يمين، فيعني راح يصير عندك خربطة. طبعا هذا العيب يعني بعرفش اذا عندي بس، لكن لاحظت اكثر من حدا بيشتكي من نفس المشكلة. ولاحظت انه هالمشكلة مشهورة اصلا بذراع تحكم الاكس بوكس سيريس اس والاكس بوكس سيريس اكس، كونهم هم اصلا نفس الذراع بالضبط، يعني اللي بيجن مع الاكس بوكس سيريس اس والاكس بوكس سيريس اكس نفس الذراع بالكرتونة. فهالمشكلة اسمها الستيك دريفت، فيعني ما بعرف اذا لها حل مباشر. قرأت شوي أنا عنها، بيحكوا إنه مثلا تنظيف الذراع أو تنزل تحديثات على للذراع، وفي كثير طرق يعني، بس مش عارف صراحة إذا فعلا فعالات أو لا. أما بالنسبة للعيب رقم 3 على هالجهاز، واللي هو إنه الجهاز بيجي ديجيتال بالكامل، فما راح إذا عندك سيديات مثلا إكس بوكس 360 أو إكس بوكس 1 ما راح تقدر إنك تستعملهن على هالجهاز. فإذا أنت بدك ترقي من إكس بوكس 1 اس أو إكس بوكس 360 مثلا أو أي جهاز إكس بوكس، ما راح تستفيد من الأقراص اللي كانت عندك، كونه الجهاز طبعا بدعم الألعاب الجيل القديم، فبتقدر انك تحمل ألعاب الإكس بوكس 360 عبر الستور او اي ألعاب إكس بوكس جيل قديم. والعيب اللي بعده اللي هو انه مش جميع الألعاب على دقة ال 2K، في ألعاب كثير على دقة ال 1080p او الفول اتش دي فقط، لانه بتكون هاي الألعاب متطلبة جدا، مثل اعتقد لعبة الوارزون اعتقد انها فقط مقفولة على ال 1080p. اما بالنسبة لمواصفات اللي بيجي فيها هالجهاز بيجي بمعالج من AMD Zen 2 ومع كارت شاشة ال RDNA 2 بيعادل تقريبا 4 تيرا فلوب، والرامات 10 جيجا بايت GDDR6، وبيجي بسعة تخزين 512 جيجا بايت، وفي النسخة الثانية اللي حكينا عنها ال 1 تيرا بايت. ولكن صراحة أنا ما برشحش إنك تجيب نسخة ال 1 تيرا بايت، يعني بفضل إنك تجيب نسخة ال 512 جيجا بايت وتجيب هارد ديسك ميكانيكي خارجي و SSD خارجي، راح يطلع عليك أوفر. والدقة بدعم لحد ال 1440p أو ال 2K مع دعم 4K أب سكيل، والفريمات بيجي لغاية 120 إطار بالثانية الواحدة، وما في مدخل أقراص يعني ديجيتال بالكامل زي ما حكينا الجهاز، وبدعم تتبع الأشعة أو الري تريسنج، وأكيد زي ما حكينا بدعم الجيم باس والتوافق مع الأجيال الألعاب القديمة، يعني بتقدر تلعب عليه ألعاب الإكس بوكس 360 أو الألعاب الإكس بوكس 1 أو الإكس بوكس 1 اس أو أي ألعاب من شركة مايكروسوفت نزلت على الإكس بوكس. طيب نيجي للخلاصة ونحكي هالجهاز لمين موجه. هالجهاز موجه إذا أنك لاعب كونسول مثلا وبدك تطور مثلا من بلاي ستيشن 3 أو بلاي ستيشن 4 حتى، فخيار جدا ممتاز ومناسب. او سواء بدك جهاز العاب خفيف بسيط مش تجميعه، يعني انه ما بدكش تتغلب من ناحيه نظام تشغيل مثلا الويندوز وتعريفات والى اخره، بدك يعني جهاز كونسول العاب فقط انك تشغل الجهاز تلعب تستمتع وخلص تطفي الجهاز، كمان خيار ممتاز ومناسب. طبعا نقطه نسينا نحكي عنها، انه بتقدر توصل بهالجهاز بعض الالعاب ماوس وكيبورد مثل لعبه فورتنايت او كول اوف ديوتي وارزون، كمان بتقدر انك توصل ماوس وكيبورد وتلعب زي كأنك تلعب على البي سي تماما. او هالجهاز مناسب لك كمان اذا ميزانيتك محدودة وبدك افضل اداء باقل سعر للالعاب فقط، خذ هالجهاز صراحة ممتاز جدا إذا هدفك فقط ألعاب يعني وبسعر ممتاز، لا خذه. طيب في سؤال منتشر جدا وهو تجميعة بي سي أو أخذ جهاز الإكس بوكس سيريس اس، والجواب بكل بساطة إذا أنت مستخدم كونسل زي ما حكينا أو بدك يعني جهاز بسيط وبسعر قليل تشغل ألعاب بجودة عالية فريمات عالية، خذ هالجهاز أمورك تمام. أما إذا أنت بدك تجميع بي سي لأنه استخدامك غير الألعاب مثلا برامج أو أي استخدام ثاني مثلا، لا خذ البي سي أكيد. طبعا إشي ثاني لازم نحكيه إنه هالجهاز فيه متصفح وفيه بتقدر تفتح وورد وتكتب مثلا أو باوربوينت، أعتقد كمان بتقدر تشغل يوتيوب مثلا تتصفح ونتفليكس، في عليه كثير أمور، فيعني مش بس فقط ألعاب، يعني بتقدر إنه تتصفح تستخدم يوتيوب
حتى يعني بالفترة الأخيرة قاعدين بيعملوا كثير أمور، مثل إنهم ينزلوا نظام تشغيل ويندوز حتى على الجهاز أو أنظمة تشغيل على الجهاز. فهاي كانت الخلاصة رغم عيوبه اللي موجودة واللي حكينا عنها، إلا إنه لا زال الجهاز صراحة بيستحق مقابل سعره أكيد. وطبعا كمان نقطة نسينا نحكيها بالنسبة لذراع التحكم، إنها جدا مريحة للاستخدام والأزرار سلسة، والقبضة يعني بشكل عام مريحة للإيد، بتيجي على يعني حجم الإيد تماما. فبس والله هذا كان فيديو اليوم. إذا عجبك الفيديو أكيد لا تنسى زر اللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل جرس التنبيهات، وشارك هالفيديو مع صاحبك أكيد راح يستفيد. ونشوفك إن شاء الله بالفيديو الجاي. سلام.